بنين. بنين الموسوي. السلام عليكم بنين. سيد. هلا عيوني، هلا فارة. اي مو دزيت لي ليش ما قبلتيني بنين؟ شو وقت ما كنت هنا. مو كيف انا. هذا تهجم. بس وجوهكم ما جاي تطمن. شنو يعني بنين؟ لا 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 لا، شنو السالفة؟ انا ما متعرف على هالوجوه. يعني شنو قصدك؟ والله وديك هذا كنا ننتظر تقولينه. هذا المنتظرين ردك، ردنا الك. لا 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 لا، هنا أنا صار تجاوز. تهجم تهجم. هذا راح تهجم يسألوكم بمعنى أكيد. الكلمة. اكو حكي يطق بالحكي. يطق بالحكي، احنا ما نطق بالحكي، نطق بالعصا. تحياتنا للحصان الحلو الحلو الحكي. احلى من وجهك. شنو هو الحصان؟ رحم الله والديك ما شبهها بالحصان. لا، ليث الراشد اسمع. خيالين يقودونه. صح. شلون؟ خيال. منو خيال؟ يعني يا الصوت مثل بعدين. الأمير يركب الفرس، بس الامير والاميره. ها ليث. الو. ليث الراشد يحكي لكم. يلا احكي ليث. لك زيكو كل شي ولا بنين الموسوي. تمام يا حبيبي، تمام سد بابك. ليوثي. دول قلبك بنونه، شو اخبارك؟ والله تمام الحمد لله. تحكي وين بنين زيكو؟ صار ليث صار. خلى هذه الدقديش بنين.